خويا العزيز، واش راك؟ وخويا. Ça va مليح؟ الحمد لله، وانت؟ الحمد لله، واش راك؟ واش داركم؟ والله الحمد لله بخير، سؤال عليكم، ديما كاين بخير؟ والله غير مليحه، الحمد لله. الحمد لله يا ربي، كيفاش؟ الله يحفظك صاحبي، راك تشوف انا مع الخدمه، ايه اللي نخدم الليل. قلت لك البارح. اه، تخدم كل يوم؟ نعم. تخدم كل يوم؟ آه، عندي نهار واحد فيه ال week-end، بالخميس برك. اه OK، d'accord. نخدم la mise en place، حنا نوجدو كامل، كي يدخلوا الصباح يطيبوا، parce que كاين الغاشي بزاف. Ça va الحمد لله، راك تعرف. نقص شوية غنا برك. نعم. ولا حبيت نقص شوية غنا برك. اه. راني جاي. اخطيك ما... شوف يا اختي، يعني كل واحد ربي يسهل عليه، انا ما نخيرش هذا، كل واحد انسان يسال ربي يسهل عليه، كل واحد حاسب في قبره وحده. كيفاش؟ هضر مع اللي حب. اش قالت لك؟ لا والو. قالت لك الخلاط سمعتها. اه. قالت لك خطيك من الخلاط. ما تعرف. ميزو عزيز، ça va خويا؟ قولها ما كانش السلام خلاط عليكم. قدك، ما كانش خلاط قدك. Bon، شو صاحبي، انا نهضر معك كاع les catégories، واش نقولوا catégorie هكا، catégorie تاع الناس، فهمت؟ انا ما نحسبش انسان على الشكل تاعو ولا على الاخر، ما مانيش انا سديسي ولا ما على باليش، ما انا كنت داير هكا، حنا وحف عليا ربي سبحانه والحمد لله. نهضر مع كاع الناس، المليح اللي ماشي مليح، كل واحد ربي يهديه وكل واحد حاسب في قبره وحده. الانسان المليح تما الانسان المليح ياك ما يحكمش Oui. على الانسان من المظهر وما عندوش واش يحكم عليا، parce que انا انسان الحمد لله ما راني كيما يقول لك، que ce soit انت ولا انا ولا n'importe quel انسان. تسمى واحد دوك راهو داير live، الانسان دوك انا لو كان نجي نجوجيك ولا نجوجي بنادم يتسمى انا عندي un esprit خامج، حاشا السامعين. Oui bien sûr، parce que هذه الخدمة تاع الله سبحانه عز وجل، هو اللي حاسب الانسان ماشي العبد. صحيح، هاد الناس انا شوف باش تكون على بالك بلي كاين الناس هادو اللي يجوا يهضروا هاد الهداير ويقولوا زعما ديك يعني ياخذوا يحكموا على الانسان على المظهر. انا pour moi هاد الناس عندهم un sale esprit وتسنى منهم كلش ويجي منهم كلش. اه bien sûr. Voilà. هذه باينة. الحمد لله. خلينا منهم، معليش خلينا منهم صاحبي، قول لي انت اه. احكي لي شوية. ايه، واسمها هذيك الطبيبة اللي هضرنا عليها البارح، مدام جوجو هكا. اه. درت معها contact. قلت لك هذه خليها عليا انا. الله يحفظك صاحبي. هذه خليها عليا انا وتقعد بيناتنا، انا نديك ونوصلك ودير واش راك حاب دير، وباذن الله تلقى نتيجة وتشوف نتيجة ان شاء الله، وراني واقف معك يا اخي، قلت لك. الله يحفظك صاحبي، على بالي خويا، ربي يحفظك. ما تكسرش كاع راسك، كونك مهني، ما ديرهاش في راسك، دوك حتى نعيط لك انا ونقول لك. ان شاء الله ان شاء الله خويا، ربي يحفظك. سلام، ça va زين؟ Tu le sais, le père de Marwa, notre copine، مات، الله يرحمه. Oui، مروان لوراري ما عنديش باش نهضر معاها بصح بزاف نخدم الاجر. خاوتي s'il vous plaît tapotez le maximum، الله يستركم. اليوم الجنازة تاع بوسماحه؟ لا لا، الجنازة تاع محمد الله يرحمه البارح، ماشي اليوم. يعني انا هذا الانسان هذا انا نهضر معاه، هذا الانسان اللي راني نهضر معاه هضرت معاه البارح وهضرت معاه في الخاص، ماشي قدامكم ولا مع الناس ولا، انسان ما شاء الله، كي تقول القلب الابيض صح، قلب الابيض. الله يسلمك خويا، ربي يحفظك. والله هذا هو ربي وما انت انسان ما شاء الله، مربي وعاقل، وليد ناس، وليد فاميليا، قلبك ابيض. انت حشاتها لك حنانتك من الاخر، انت حشاتها لك حنانتك والطيبه اللي فيك والانسانية اللي فيك، هذيك العفسة اللي حشاتها لك. Malgré كيما يقولوا صرا واش صرا، mais ما تبدلش قلبي، قاعد هو هو. الحمد لله. ومجمع انسان يجي يسبك ولا يعايرك ولا يقول لك واش يقول لك، اقسم لكم بالله العلي العظيم، اقسم بالله اقسم بالله اقسم بالله ثلاث، غير انت 1000 و1000 مرة خير منه، 100,000 مرة خير منه. انت انسان الله يرحم اللي رباك وكبرك. الله يحفظك خويا تعيش، merci beaucoup، ربي يحفظك ان شاء الله، ربي يعطيك الخير ان شاء الله خويا. ديكو بوسولي قول له نموت فيك، وحده كوين قالت لك نموت عليك. الله يسلمك اختي، ربي يحفظك ان شاء الله، يهدينا جماعين، امين اختي، امين ان شاء الله. اين نلعبوا جوله؟ يلا.